الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي قام لله حتى على قدميه حتى تفطرت وتورمت وتفطرت وقال أفلا أكون عبدا شكورا. وإن كان من وصية في هذا اللقاء وفي هذه الدقائق فإني أوصي الأمة أن تعود إلى قيامها لربها جل وعلا في جوف الليل، وأن تناجيه وأن تسترضيه وأن تتفقد عيوبها وأن تعود إلى ربها جل وعلا، فإن الله جل جلاله يفتح بابه كل ليل للسائلين وينزل إلى السماء الدنيا وينادي سبحانه وتعالى هل من مستغفر، هل من تائب، هل من سائل. فعلى الأمة أن تعود إلى رب يحرك طرفها، على الأمة أن تعود إلى رب يحرك نبض قلوبها، أن تعود إلى رب يحرك طرف أعينها، أن تعود إلى رب يجري أنفاسها، أن تعود إليه عودا حميدا لا مخزن ولا فاضح، وأن تناجيه. وبابه دائما جل جلاله مفتوح لمن يسأل ولمن يرجوه ولمن يدعوه، ولكن في جوف الليل الآخر مزية خاصة، فإن قيام الليل شرف المؤمن في الدنيا والآخرة. وقيام الليل كما أنه قربة إلى الله وسعادة وراحة نفسية لا يعلم بها ولا يعلم بها إلا من تذوقها وعرف حلاوتها وعرف طعمها، حتى إن من عرفها لا يقدر أن يتركها ولا ليلا واحدا. حتى إن حبيبنا ونبينا وقدوتنا صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا كسل أو مرض صلى قاعدا صلى الله عليه وآله وسلم، حتى إذا لم يبقى عليه إلا ما يقرب من 50 آية قام وأتمها قائما ثم ركع بمثلها صلى الله عليه وآله وسلم. وكان يقوم ليلا طويلا كما ثبت في صحيح البخاري، وكما أيضا ثبت في المتفق على صحته، وكما ثبت أيضا في السنن بأنه كان يقوم بسورة البقرة والنساء وآل عمران في ركعة بعد الفاتحة صلى الله عليه وآله وسلم، وكان يركع بمثلها أو قريبا منها. وصلى معه حذيفة ذات ليلة فقرأ سورة البقرة فركع بمثلها وقال سبحان ربي العظيم، وكرر سبحان ربي العظيم حتى كانت قريبا أو نحو من سورة البقرة. وهذا الركوع هو الذي يذهب الله به الأمراض والأسقام، وهذا الركوع الذي يصلح الله به العبد. بل إن أناسا أتوا إلينا بعضهم كاد أن يعمل عملية في ظهره وكفاه الله بها، كفاه الله منها بركعة ركعها من الظهر إلى العصر، وآخر منعه الله من عملية ركع بمثلها. وقلت لما إذا أذن العصر فأتم ركعتك ثم أتي بركعة أخرى، وشفاهم الله جل جلاله بركعة. فكيف لو ركعنا كل ليل؟ شفاهم الله بالصلاة، فكيف لو سجدنا كل ليل؟ شخص آخر أتوا به إلى الجامع عنده جلطة، أو قرروا أنه على خطر أن جلطة ستفاجئه في صباح أو مساء، وأتوا يقولون إيش الحل؟ أو قلنا الحل يسجد لله جل جلاله بقدر سورة البقرة. وقلت لأبنائي يا أبنائي زادكم الله برا به، لو استطعتم أن يسجد على الأرض مباشرة أفضل، لأن الفرش يعيق السحب الشحنات التي تسبب هذه الجلطات. فأخذوا بالوصية بارك الله فيكم وفيهم، وذهبوا بها إلى صحراء وسجد لله جل وعلا. قلت خلوا يقرأ سورة البقرة ثم يركع بنحو منها، لا كما نقلوا عنا كذبا ونحن أحياء قالوا نقول يقرأ سورة البقرة في الركوع، لا، يقرأ بطولها، يقرأ بنحو منها وهو راكع ويستحضر عظمة الله. بعضهم يقول كيف ما أقدر وهو يقف في الشوارع وفي الضياع أضعاف ما سيقف أو يقف في ركعة أو في ركعتين. والإنسان إذا تعلقت روحه بالله فإنه ينسى البدن، ينسى ألامه، ويعلقه الله جل جلاله، كما قال عليه الصلاة والسلام أبيت عند ربي يطعمني ويسقين. فلما ركع بقدر سورة البقرة شفاه الله تماما. وأتوا به وسألتهم بعد ذلك بشروني عن والدكم، قالوا أبشرك أن الله جل جلاله كفاه تلك الجلطة، أو قالوا أن الله جل جلاله أنه من الله عليه قد تخطى تلك الجلطة. وشخص آخر بعده وأشخاص كثر لا نقدر نحصيهم الآن أشرنا عليهم بأن يعودوا إلى استشفاء بالقرآن والسنة. وكما كان بعض السلف يقول اللهم داوني بدوائك واشفني بشفائك لا إله غيرك، والله تعالى يقول وإذا مرضت فهو يشفين. فشفاء الأمة، شفاء الروح والقلب هو في الصلاة، شفاء الأبدان والأرواح. عندك العسل جعل الله فيه شفاء للأبدان، والقيام
شفاء للأرواح، القرآن للروح، بل إنه جل جلاله علمنا وأعطانا طب الأرواح وطب الأبدان، لكن الناس في غفلة عن شفائهم وعن مستشفياتهم الحقيقية. وحقيقة من لم يقم الليل فسيدفع ويدفع ضريبة ذلك أضعاف أضعاف، ويقف في أسياب المستوصفات، وبعض المستوصفات حتى خاوية على عروش، بل بعضهم، ولا نعمم، بعضهم همه وهدفه الدنيا، بعضهم حتى بلغني عن استشاري يريد أن يترك العمل في ذلك المستشفى. لماذا؟ قال صاحب المستشفى يقول لا تصرف الدواء حتى يمر على المختبرات وعلى الإشاعة وعلى كذا وكذا. يقول وأنا أعرف دواء كذا وكذا وانتهى. قال يقول منين نخرج حق العمال؟ فالمسألة أصبحت فيها ما فيها، بل بعضهم صار يأكل باليمين واليسار، يداوم في مستشفى ويداوم في آخر، ولو قام بمهمته في المستشفى الذي كلف عليه لبارك الله له في الرزق الذي قدره سبحانه له، من غير أن يلف ويدور على الرزق، فإن الله قد جعل الرزق مفتوحا، لكن بشرط التقوى. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وختاما أوصي ثم أوصي بقيام الليل، فإن قيام الليل كما جاء في الحديث عنه عليه الصلاة والسلام شفاء ومطردة للداء عن الجسد. بل بوب ابن ماجه في سننه الصلاة شفاء، والشيخ المفسرين الطبري في سورة البقرة الصلاة شفاء، وابن كثير في تفسيره في المجلد الأول الصلاة شفاء. فعلى الأمة أن تعود لركوع النبي وسجود النبي، السجود الذي يطرد الله به الآفات والهموم والغموم والكروب والضيق، بل حتى الشلل الآن أصبحت حتى دول كافرة تعترف بأن الصلاة بها الشفاء التام، وصاروا يداوون مرضاهم بأداء حركات الصلاة. صاروا يقولون لك خلك كذا على شكل راكع، قلنا هذا عندنا في القرآن قبل 1400 سنة. بل حتى السجود أصبح الآن مستشفى متكامل يطرد الجلطات والشلل والشحنات تماما، يطردها. بل حتى وجدوا قاسوا الشحنات قبل الصلاة لأناس وقاسوها بعد الصلاة، وجدوها بعد الصلاة انتهت واضمحلت ونقصت بقدر ما تؤدي الصلاة. الصلاة الناس فيها صلاة كاملة، نصف ثلث ربع خمس تسع عشر. الصلاة كما قال النبي في حديث عمار الصحيح منكم من يصلي الصلاة كاملة نصفها ثلثها ربعها خمسها سدسها سبعها ثمنها تسعها عشرها. والله تعالى يقول أقم الصلاة حينها تنهى عن الفحشاء والمنكر، ونحصل على مجتمع كامل طيب مبارك. وإذا ضيعت الصلاة فشت الفواحش والمنكرات، حينها ما ظهرت الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا ظهرت فيهم الطواعين والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. نسأل الله أن يرد الأمة إلى توحيدها فالتوحيد وحده، وإلى صلاتها فالصلاة صلة، وإلى التوبة فالتوبة فرحة، وأن يرزقنا صلاة كاملة وقياما كاملا ينهى عن الفحشاء والمنكر. ولذكر الله أكبر في الأسماع فلا تسمع الحرام، ولذكر الله أكبر في الأبصار فلا تشاهد الحرام، ولذكر الله أكبر في الأنفاس فلا نضيع نفسا واحدا في الحرام. والحمد لله أولا وآخرا، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله. ننشر علما ننثر أدبا، نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية. الجلسات